ادي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة. احتاجنا ان احنا نعرفكم بالادوية الجديدة والعلاجات الفعالة وبدائل بعض العلاجات. النهاردة معانا ميكو براف فوار 600 ملي، المادة الفعالة ستايلستين 600 ملي. طبعا هو بديل للستايلستين وبديل للويندي، والمادة الفعالة قوية وفعالة. ميكو براف نقول له برافو على هذا الانتاج للشركه اللي صنعت ميكو براف. هو بيستخدم لعلاج الكحه وطارد البلغم، وكمان بيعالج التهابات الجهاز التنفسي وبيقوي المناعه. لو جينا نتكلم عن فوار ميكو براف، هو فوار لعلاج الكحه مزيد للبلغم، وكمان بيهدي السعال وبيقوي المناعه. بيحتوي على الماده الفعاله السايلستين اللي بتقوي المناعة وتحارب عدوى الجهاز التنفسي. كمان بتعمل على إذابة البلغم، وهي مادة مضادة للأكسدة ومضادة للالتهاب. كمان النهاردة هناخد رحلة مع ميكو براف، والنهاردة في رحلتنا النهاردة هنتكلم على المادة الفعالة والاحتواء. بيحتوي دواء ميكو براف فوار على المادة الفعالة الستايلستين بتركيز 600 ملي جرام لكل كيس فوار، اللي طبعا محتملة من وزارة الصحة في بروتوكول علاج والوقاية من كوفيد 19. بيحتوي دواء ميكو براف سواء كان فوار على المادة الفعالة الستايلستين اللي لها خصائص مضادة للأكسدة، وبتزيد من إنتاج مادة الجلوتاثيونون، وهي مادة طبيعية بيفرزها الجسم لرفع المناعة. زي ما قلنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، ميكو براف بيزيد من إنتاج مادة الجلوتاثيون، وهي مادة طبيعية بيفرزها الجسم لرفع المناعة، مما يحمي الرئتين من الالتهابات، وكمان بيذيب البلغم من خلال تكسير روابط الدياسلفيد بروتينات، وبيقلل من المخاط من لزوجته، وبالتالي يحفز طرده بواسطة أهداب القصبة والشعب الهوائية. لو جيت اتكلم النهارده عن اهميه دواعي استخدام ميكو براف، هو بيكون مهدي للسعال ومشكله السعال وارهاق السعال. كمان هو مذيب للبلغم والمخاط ومضاد للاكسده ومضاد للالتهاب، ويرفع من جهاز المناعه. كمان امن لمرضى الضغط والسكر. واوسط طبعا ميكو براف وزاره الصحه في بروتوكول الوقاية والعلاج لحالات كورونا مع ميكو براف، وكمان أوصت به جامعة أكسفورد في أبريل عام 2020 للوقاية والعلاج من العدوى الفيروسية للجهاز التنفسي بسبب تميزه بخصائص مضادة للأكسدة. كمان بيحمي الكبد عن طريق الحفاظ أو إعادة مستوى الجلوبروتين. لو جيت أتكلم عن أهمية دواعي استخدام ميكو براف، تابعونا بعد الفاصل. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع دواعي استعمال فوار ميكو براف أكياس. سعر العبوة 30 جنيه 10 أكياس. بيستخدم فوار ميكو براف أكياس في بعض الحالات، منها بيكون علاج مساعد ونهائي للكحة. كمان بيساعد في علاج فيروس كورونا المستجد والوقاية منه، وهو بيكون مذيب للبلغم بطريقة فعالة وبيهدي السعال. كمان بيقلل كثافة الإفرازات المخاطية في الرئتين، وبيعمل على تقوية جهاز المناعة والوقاية والعلاج من العدوى الفيروسية للجهاز التنفسي. آمن لمرضى الكبد والسكر. كمان بيستخدم كترياق في حالات التسمم الحاد من الاستامينوفين، وكمان بيعمل على علاج مضاعفات رئوية من الجراح أو من التلف الكيسي. فوائد طبعا ميكو براف هو فوائده متعددة جدا، لكن ليه أعراض جانبية. نقول لك ليه أعراض جانبية النهارده على قناة شمس العالم الذهبية. بنقول لك أي دواء ليه أعراض جانبية حتى لو كان فيتامين. تناول هذا الدواء ربما ميكو براف أكياس يؤدي إلى بعض الأعراض الجانبية الشائعة وليست لدى جميع الأفراد، منها القيء والغثيان. أحيانا بيحدث التهاب في الفم، سيلان في الأنف، طبعا تشنج قصبي والتصاق قصبي، وممكن يزود ضربات القلب وينزل ضغط الدم، وكمان ممكن يحدث طفح جلدي وحكة. لكن مهم جدا موانع الاستخدام، بيمنع استخدام ميكو براف لو كان عندك فرط حساسية لمكونات الدواء،
مرضى حساسية الصدر، وبيستخدم بحظر في حالات مرضى الربو والأطفال أقل من 12 عام. بيستخدم كمان دواء ميكوبراف أكياس 600 تحت إشراف طبي، والقاعدة الأساسية استشارة الطبيب أو الصيدلي قبل تناول هذا الدواء. الجرعة وطريقة الاستخدام: ميكوبراف فوار 600 مللي الكبار بتناول كيس ميكوبراف فوار يوميا فقط، أو يتم إذابة كيس ميكوبراف فوار في كوب ماء ثم تشربه في الصباح بعد وجبة الإفطار، أو نص كيس الصبح ونص بعد الظهر. طبعا حضر أكياس تقوية المناعة والأنيميا لدى الأطفال. طبعا فوائد ميكوبراف للحمل: لم تظهر الدراسات الحالية على دواء ميكوبراف فوار أضراره على الجنين أو على الحمل، لكن ينصح بعدم استخدامه فترة الرضاعة والحمل إلا باستشارة طبية، وإذا كانت هناك الفوائد أكثر من أعراض جانبية. التدخلات الدوائية مهمة جدا، يجب إخبار الطبيب طبعا بالأدوية والمكملات الغذائية والأعشاب اللي بيتم تناولها قبل تناول ميكوبراف. طبعا مهم جدا حتى لا يحدث تدخلات دوائية معه من نفس النوع. طبعا احنا سعر الدواء هي العبوة فيها 10 أكياس ب30 جنيه. هو لو جينا نتكلم عن بدائل ميكوبراف، طبعا لكل دواء بدائل. لو جينا نتوفر بدائل ميكوبراف زي عندنا حاجات كتيرة جدا، ستايل ستاين، وعندي ويندي، وعندي ميكولاتور أكياس، وهيدونال محلول للحقن الوريدي، وكمان عندي روتاسيستين للحقن، وكمان عندي الستايل ستاين 200 و600، واسيسولاف شراب، وفلوموسيل أقراص وحقن، واي سي سي أكياس وأقراص فوار، وزي ما قلنا لحضراتكم ستايل ستاين أكياس فوار، ميوكولوتور أكياس فوار، وويندي فوار، وهيدونال محلول حقن، وطبعا حاجات كتيرة بدائل. لكن النهاردة كنا في رحلة مع الميكوبراف، والميكوبراف مهم جدا وآمن جدا وفعال، بيقوي جهاز المناعة، أحد الأدوية الحديثة اللي تم اعتمادها 2020. المادة الفعالة ستايل ستاين، واحنا عارفين المادة الفعالة ستايل ستاين في منها 200 و600، انما النهارده معانا ميكوبراف 600 مللي، هو مذيب للبلغم وبيعالج الكحة، آمن وفعال. الدراسات أكدت إنه آمن وفعال، لكن مهم جدا قبل استخدام الدواء استشارة الطبيب أو الصيدلي. في أعراض جانبية، قلنا أعراض جانبية، في تدخلات دوائية، في موانع استخدام، لكن هو آمن لمرضى السكر والضغط كمان، هو ممكن ينزل درجة الضغط، لكن مهم جدا استشارة الطبيب أو الصيدلي قبل تناول ميكوبراف. تابعونا على قناة شمس العالم الزاهية، لكم منا خالص التحية مع ميكوبراف. الحياة أفضل لكن تحت إشراف طبي، لكم منا خالص التحية.